أهلا بيكم مع فيلم جديد. في بداية الفيلم بنشوف مجموعة من الناس وكانوا مسافرين في مركب، وكان من ضمن الناس دول جونج، وكان معاه بنته اللي بيحتفل بعيد ميلادها النهاردة، وكانت هديتها جهاز لاسلكي. وأثناء ما كانوا بيتكلموا بيشوفوا مجموعة من الدلافين في البحر، وكانوا مبسوطين من شكلهم، لكن ما كانوش عارفين إنهم بيهربوا وإن في وحش ضخم بيطاردهم. بعد كده الوحش ده بيهجم على المركب وبيميل على جنبه وبيقع الناس في المية. بعد كده بنشوف جونج على الشط، وكان في حد بيحاول يفوقه، وبيشوف جونج حواليه مجموعة من الناس، وكان قلقان لأن بنته مش منهم، وبيقوم يدور عليها وهو حزين لحد ما بيسمع صوت بنته في جهاز اللاسلكي، وبيكتشف منها إن في مجموعة تانية من الناس نجت من الموت وإنهم موجودين في مكان تاني من الشط. وبيمشي لحد ما بيشوفهم وبيشاوروا لبعض، وبيشوف بنته وبيحاول إنه يجري عليها، لكن بيجي الراجل ده علشان يمنعه، وده لأنه شاف شيء فظيع. وكان الشيء ده عبارة عن تعبان عملاق بيتحرك ورا المجموعة التانية اللي فيها بنته، والكل بياخد باله وبيقفوا مصدومين. وقبل ما يفكروا يهربوا بيهجم التعبان عليهم وبيطيرهم كلهم في الجو من ضربة واحدة. بعد كده بيهجم مرة ورا مرة، وفي كل مرة بيموت ناس وبيبلع ناس تانية في بقه. وكان جونج بيفكر ازاي ينقذ بنته بأي طريقة، وبنشوف التعبان كان بيلعب بالناس زي العرايس اللعب. على الرغم من كده بيروح جونج علشان ينقذ بنته من التعبان العملاق، وبيحاول الراجل اللي كان بيفوقه انه يمنعه في اللحظة اللي بيشوف فيها جونج بعينيه التعبان وهو بياكل بنته. بعد كده بيتحرك التعبان للغابة بعد ما أكل مجموعة كبيرة من الناس. أما المجموعة اللي فضلوا عايشين فكان الحزن مليهم بعد موت أقرب الناس ليهم. وبنشوف جونج اللي كان في حالة صدمة وكان بيبكي بصوت عالي بعد موت بنته قدام عينيه، وكان بيحاول نفس الراجل إنه يهديه، لكن جونج بيسمع صوت جهاز اللاسلكي اللي مع بنته مرة تانية، وبيفكر إن الناس اللي بلعهم التعبان ممكن يكونوا لسه عايشين. وهنا الراجل اللي كان واقف جنب جونج واسمه ماو بيقرر إنه يساعده وينقذ الناس اللي جوه التعبان، وبياخد بلطة وطفاية حريق، وبيقرر مجموعة من الناس إنهم يساعدوه. أما الباقيين فكانوا محتارين يفضلوا في مكانهم لحد ما التعبان يرجع ياكلهم، ولا يدخلوا الغابة ويلاقوا نفسهم قدام التعبان. بيفضلوا حيرانين كده لحد ما فجأة وحش غريب بيمد لسانه من بين الأشجار علشان يمسك سعيد الحظ ده اللي من الخضة اتسمر في مكانه في الوقت اللي جري فيه بقية الناس. بعد كده بنشوف التعبان بيوصل للعش بتاعه وبيرمي الناس من بقه وبيمشي، وكان في ناس لسه فيها الروح، وكان من بينهم قبطان المركب وبنت جونج، وكان بيحاول يفوقها. وبيروح بعد كده وبيدور على مخرج من العش، وكان من المستحيل انهم يخرجوا. ولسوء حظهم كمان ان كان في العش بيض ضخم، وبيقرب القبطان علشان يشوف البيض، لكن بنت جونج بتمنعه وبتقوله ان البيض ده ممكن يفقس في اي لحظة ويخرج منه تعبان ويكون جعان وياكلك هم. الكل كان قلقان وخايف من فكرة انهم مجرد وجبة لتعبان صغير. الراجل ده اللي بنعرف انه بيزنس مان او رجل اعمال بيفكر انه لو كسر البيض التعبان اللي جوه ممكن يموت، وبيمسك حجر علشان يكسر البيضة، وبتتحرك البيضة وبتنكسر قشرتها، وبيجري الناس علشان يستخبوا، وبيشوفوا من مكانهم تعبان صغير بيخرج من البيضة. هو ما كانش صغير قوي، لكن بالنسبة لأمه فهو تعبان بيبي، لكن بالنسبة لنا احنا كبشر فهو تعبان ضخم. وكان في ست واقعة في الأرض في حالة شلل، وكانت بتصرخ علشان حد يساعدها، وبيشوفها التعبان وبيروح لها علشان ياكلها، وما بياخدش باله من الناس اللي كانوا مستخبيين. بعد كده بنشوف المجموعة اللي كانوا رايحين علشان ينقذوهم، وكانوا ماشيين في الغابة ورا آثار التعبان، وبيحاول جونج إنه يلقط إشارة جهاز اللاسلكي، وبتمر عليهم ساعات من غير ما يقدروا يوصلوا للتعبان أو العش بتاعه، وبيقرروا إنهم يرتاحوا شوية. وبيروح ماو يقطع فرع شجرة وبينزل منه شيء أسود، وكان من ضمن المجموعة راجل عجوز بيدخن، وبيقع منه عود الكبريت في الأرض، وبينزل على الشيء الأسود اللي كان يشبه البنزين سريع الاشتعال، وبيطفوا النار وهم مستغربين. بعد كده جونج بيحس بصداع شديد ودوخة، وبيشوف هلاوس، وبيسمع صوت بنته وكانت بتقوله انه مش هيقدر ينقذها. وبيشوف التعبان بيقرب منه وبيلف حوالين جسمه، لكن في الحقيقة كان كل ده مجرد أوهام، وما كانش فيه حاجة بتحصل من كل ده، وكان ده تأثير ريحة الشيء الأسود اللي بيخرج من الشجرة. جونج بياخد باله ان كل اللي موجودين بيحسوا بنفس الإحساس، وبيشوف فروع الشجرة وهي بتهاجم بقية الناس وبتشدهم. وبيحاول جونج وماو انهم ينقذوا الناس اللي معاهم، وبيقدروا فعلا ينقذوهم ما عدا شخص واحد بتسحبه الشجرة بفراحة وبعدين بتقتله. وبنرجع مرة تانية علشان نشوف الناس اللي جوه عش التعبان، وبنشوف رجل الأعمال اللي بيستغل فرصة انشغال التعبان بالفريسة اللي كان بياكلها، وبيروح علشان يقتله بحجر كبير، وبيقول له الشاب ده انه هيتسبب في غضب التعبان الأم. بعد كده بيتخانقوا سوا، وبتيجي البنت دي واللي بنعرف ان اسمها سوشي وبتحاول تهديهم،
وبتقول لهم إن احنا لازم نفكر سوا إزاي نخرج من المكان ده بدل ما نتخانق مع بعض. وبنشوف المجموعة التانية اللي في الغابة كانوا بيحاولوا يلاقوا سلاح علشان يدافعوا بيه عن نفسهم، وكانت الأسلحة دي عبارة عن عصيان. جونج ما كانش مقتنع إن العصاية اللي اتحولت لرمح ممكن يقتل بيها التعبان الضخم، وإنها يدوب ممكن يسلك بيها أسنان التعبان. بعد كده واحد منهم بيوصل لمكان فيه مية وبيبتدي يشرب بإيديه لحد ما فجأة بتهجم عليه سمكة، وكان شكلها وحش وعندها أسنان ضخمة وبتقدر تطير في الجو. السمكة دي تشبه سمك البيرانا المفترس، وبيتخلص منها وبيرميها على الصخور. لكن السمكة بتهجم مرة تانية عليه وبتحاول تعضه وبيرميها مرة تانية. بعد كده بيسمع صوت يشبه صوت سرب النحل، وبيشوف فجأة وسط الضباب آلاف الأسماك بتهجم عليه وبيجري منهم جوه الغابة، وكانت الأسماك وراه. وبيوصل لأصحابه وبيشوف الأسماك هم كمان وبيحاولوا يضربوها، لكن أعدادهم كانت كبيرة وكان ماوي الوحيد اللي بيواجههم في شجاعة، في الوقت اللي بقية الناس بيروحوا علشان يستخبوا. لكن الأسماك بتعرف توصل لهم وبتعض اللي تلاقيه في طريقها، وكانت عضتها مؤلمة وبيقعوا كلهم في الأرض، وكانت الأسماك أعدادها رهيبة. بعد كده وهم ماشيين بيشوفوا آثار أقدام ضخمة على الأرض، وبيشوفوا يرقة ضخمة بتنزل من فوق شجرة، وبيحاول واحد منهم إنه يرميها بحجر لكنهم بيمنعوه يعمل كده. وفجأة نفس اللسان الطويل بيظهر مرة تانية وبياكل اليرقة اللي كانت على الشجرة. بعد كده بيشوفوا قدامهم مخلوق ضخم بيقع من السماء وكان يشبه الضفدع، وبيقع الكل على الأرض. وبيخرج من الضفدع لسان طويل وبيمسك الراجل اللي كان بيشرب السيجارة وبيحاول يشده، لكن الراجل بيمسك بشجرة كانت قريبة، وبيروحوا كلهم علشان ينقذوه من الضفدع وبيشدوه بكل قوتهم. وبيحاول واحد منهم يقطع لسان الضفدع، وبيخرج من مكان ضربته سائل أخضر بيحرق وش الراجل وبيقع على الأرض وبيصرخ من شدة الألم. وبيرجع ماو علشان يساعدهم وبيرمي الرمح اللي معاه في عين الضفدع، وبيسحب الضفدع لسانه وبيسيب الراجل المسكين. وكانت فرصة علشان يهربوا، لكن الضفدع بيغضب وكان عايز ينتقم لنفسه. وقبل ما يوصل لهم بنشوف التعبان مرة تانية بيهجم على الضفدع وبياكله، وبيقفوا في مكانهم مش عارفين يهربوا ولا يعملوا ايه. لكن التعبان بمجرد ما بيخلص وجبته بيهاجمهم علشان يحل بيهم، وبيجروا من وراهم التعبان. وكان الشاب المصاب والراجل اللي أنقذوه من الضفدع بيجروا لكن ببطء، وده بسبب الإصابات اللي عندهم. وبيقرب التعبان علشان ياكلهم، لكن الأشجار بتمنعه من إنه يوصل لهم، وبيستغلوا الفرصة علشان يهربوا. وبيحاول الشاب ده إنه يساعدهم، لكن التعبان طبعا مش هيموت بالبطيخة اللي حدفوا بيها. على فكرة دي ثمرة جوز هند، وكان بيحاول يلفت انتباه التعبان لحد ما يهربوا. التعبان بيغضب منه وبيقول له أنا تحدفني بالبطيخة، وبعدها رمى الضفدع من بقه وطلع يجري ورا الشاب اللي جري بسرعة علشان يستخبى. ولما التعبان بيفشل في إنه يلاقيه بيرجع لفريسته الأولانية، وكان كل واحد منهم مستخبي ورا شجرة. وبيحس التعبان بالشاب اللي وشه محروق اللي ما بيقدرش يمسك نفسه وبيعمل بيبي على روحه من شدة الخوف. وبيحاول يستسمح التعبان في إنه ما ياكلوش النهاردة لأنه ما كانش عامل حسابه، لكن التعبان ما بيفهمش حاجة من كلامه طبعا وبينقض عليه وبياكله. بقية المجموعة بيجروا وبينطوا في بركة مية علشان يهربوا من التعبان، وبيسيبهم التعبان وبيرجع لكهف. ولما بتحس المجموعة اللي في الكهف بحركة التعبان بيعملوا نفسهم ميتين. ولما بيدخل التعبان بيرمي جثث الأشخاص اللي أكلها جوه العش بتاعه. ولما بيشوف التعبان الصغير ابنه ميت بيغضب وبعدها بيمشي. وبيرجعوا طبعا اللي كانوا عاملين نفسهم أموات، وبيقفوا علشان يتفقوا على خطة يخرجوا بيها من العش، وما بياخدوش بالهم إن في بيضة بتفقس وبيخرج منها تعبان تاني. وبيروح علشان يهجم على البنت الصغيرة بنت جونج، واللي فضلت قاعدة في مكانها مش عارفة تعمل ايه. وبتكلم التعبان الصغير وبتقوله انها مش اكل، وبتحسس له على راسه. وبيخرج باقي التعابين من البيض وبيهجموا على باقي المجموعة في الوقت اللي بيقدر فيه رجل الأعمال انه يخرج من العش، وبيهرب لوحده بكل أنانية من غير ما يفكر انه يساعد حد. في الوقت نفسه بيموت ناس كتير لما التعابين بتهاجمهم. بعد كده بنشوف المجموعة اللي فيها جونج بيوصلوا لمبنى غريب في الغابة، وبيفكروا يدخلوا يستخبوا فيه. ولما بيدخلوا جواه بيعرفوا انه كان زمان مختبر، وبيشوفوا على الارض هيكل عظمي الجندي شكله بيقول انه مات من سنين. وبيعرفوا من الاوراق والصور اللي موجودة ان كان في ناس بيحاولوا يعملوا تجارب على الحيوانات، وان الحيوانات دي في النهاية اتحولت لمخلوقات ضخمة. وبيشوفوا كمان صور الحيوانات اللي هجمتهم في الغابة، وبيلاقوا اجهزة اتصال قديمة. وفجأة بيدخل عليهم رجل الأعمال اللي هرب من عش التعبان، وبيسألوه عن الناس اللي كانوا معاه. طبعا بيكمل في الأنانية بتاعته وبيقول لهم إن كلهم ماتوا. جونج اللي كان عنده أمل في إنه يلاقي بنته بيزعل قوي. بالليل بيرتاحوا بعد اليوم الطويل الصعب اللي شافوه،
ولما بيطلع النهار بيصحوا على صوت طيارة هليكوبتر وبيجروا علشان يشوفوها. في نفس الوقت بيسمع جونج صوت في جهاز اللاسلكي، أما باقي الناس بيحاولوا يشاوروا للطيارة علشان تنقذهم، وبيحصلهم جونج وبيقول لهم إن بنته لسه عايشة ومعاها ناس تانيين وإنهم لازم يروحوا علشان ينقذوهم. وبيحاول الراجل الندل ده مرة تانية إنه يمنعهم، وبيقول لهم إن مفيش حد عايش وإنهم لو راحوا هناك التعبان هياكلهم، وإن جونج اتجنن بعد موت بنته. جونج كان ماسك بجهاز اللاسلكي وابتدى يشك في نفسه، لكن بيسمعوا فجأة صوت البنت من جهاز اللاسلكي، وهنا بيهرب أبو الأندال بعد ما اتكشف أمره، وبيروح الراجل العجوز يجري وراه علشان يمسكه. أما جونج فبيكلم بنته وبيعرف إن معاها بنت تانية واسمها سوشي، وإنهم في عش التعبان، وإن بيت التعبان فقس وخرج منه تعابين صغيرة وعايزين نعمل سبوع. وبيشوف رجل الأعمال مرة تانية الطيارة الهليكوبتر في السماء وبيشاور لها، وفعلا بيشوفوه بيقربوا منه، لكن بركته بتحل على الطيارة الهليكوبتر والناس اللي جواها، لأن التعبان بيظهر وبيهجم على الهليكوبتر. في نفس الوقت بيهجم الراجل العجوز على صاحبنا وبيوقعه في الأرض، لكن الراجل كان أقوى منه وبيقدر يخلص عليه. في الوقت ده جوه العش التعابين الصغيرة بتروح تهجم على سوشي والبنت الصغيرة، لكن التعبان الصغير اللي اتصاحب على بنت جونج بيدافع عنهم، وبتسمع البنت الصغيرة صوت أبوها اللي وصل فعلا للعش، وبيشوف بنته وبينزل لها فرع شجرة علشان يسحبها قبل ما التعابين الصغيرة ياكلوها. لكن لسوء حظه التعبان الكبير بيوصل في الوقت ده، وقبل ما يهاجم جونج بيظهر ماو وبيضرب التعبان بالرمح في عينيه، وبيشغله لحد ما جونج يقدر ينقذ بنته، وبيضرب ماو وبيوقعه على الأرض، وبيتلوى التعبان من الألم. وبيظهر واحد تاني من المجموعة وبيضرب التعبان في عينيه التانية. وبنشوف في العش قبطان المركب بيروح يساعد البنتين علشان يخرجوا، وبيضحي بنفسه لأن التعابين بتهاجمه بعد كده. أما جونج فبيكون سعيد بعد ما أنقذ بنته. أما سوشي أبو الأندال بيكمل هرب من غير هدف ولا تركيز، وبيعطر في جثة وبيقع في شر أعماله جوه العش. بعد كده بنشوف جونج وبنته وباقي المجموعة بيجروا علشان يهربوا، وبيقول لهم ماو إنهم مش هيفضلوا يهربوا كده للأبد، لأن التعبان هيحصلهم في النهاية، وإنهم لازم يخلصوا عليه قبل ما يخلص عليهم. وفعلا التعبان بيوصل لهم بسرعة، وبيطلب ماو من جونج إنه يهرب مع بنته، وبيروح علشان يواجه التعبان اللي بيخبط الأرض براسه وبيوقعه. بعدها ماو بيقوم وبيقطع جسم التعبان بالبلطة اللي معاه، لكن البلطة ما بتأثرش في جسم التعبان اللي بيلف علشان يقضي على ماو. لكن الشاب اللي فضل معاه بينقذه في الوقت المناسب، وبيهربوا جوه الغابة، وبيروح التعبان وراهم، وده علشان جونج واللي معاه يهربوا. وبيروحوا عند الشجرة اللي بينزل منها المادة اللي تشبه البنزين، لكن التعبان بيكتشف خطته. في الوقت ده جونج بيقول لبنته تستنى في مكانها، وإنه هيروح علشان يساعدهم، وبيجري علشان يحصلهم، وبيشوفهم خارجين من بين الأشجار وبيشاوروله علشان يهرب. وبيظهر التعبان من ورا البنت الصغيرة، وقبل ما حد يوصل لها التعبان بياكلها مرة تانية. وبيغضب جونج وبيقرر ينتقم منه وبيهجم عليه، وقبل ما التعبان يبلعه بيمسك ماو شعلة وبيستدرج التعبان لمكان الشجرة، ولما بيقرب منها بيرمي الشعلة علشان يحرق التعبان اللي بيحاول ينقذ نفسه بعد كده، وبيخرج بره الغابة. لكن رغم كده النار بتقضي عليه، وبيجري جونج علشان ينقذ بنته، وبيفتح بق التعبان وبيسحب منه البنت المسكينة اللي كانت ما بتتحركش، وبيحاول أبوها إنه يفوقها لأنه ما كانش هيتحمل فكرة إنه يخسرها تاني وإنها تموت. لكن بعد محاولات كتيرة بتتحرك البنت، وبنعرف إنها لسه عايشة. ومع النهاية السعيدة دي بينتهي الفيلم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. كان معاكم الملخصات محمد إبراهيم. سلام.